رايك بتتويج شبكة الكره العراقية للافضل لعام 2015، وانت كنت ضمن افضل تشكيله بالموسم وكنت لاعب مميز؟ اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني بالبداية احب اشكر شبكة الكره العراقية يعني على هذا التتويج اللي يمكن السابق منعوه، يعني يمكن اول مرة يصير هيك شيء بالعراق. تتويج حلو ينطي دافع يعني للاعب، اللاعب يحس اكو قيمه، اكو ناس تشوف تباوع يعني ما دا يقدم، يعني شيء حلو، ونشكر شبكة الكره العراقية على هذا الشيء ونتمنى يستمر والى الاحسن ان شاء الله. مباراة اليوم كنت مميز، شاهدنا شنو سبب ما بديت اساسي بالمباراة، وشلون تشوف النتيجة على الميناء 3-1؟ والله احمد الله يعني على هذا النتيجه. بالبداية اشكر اخوان اللاعبين. يمكن ما لعبت من البدايه، يمكن كنت راجع من اصابه، يعني بدنيا مو جاهز، لكن الحمد لله اشكر دخلت قولت اخوان اللاعبين، يعني ما قصروا، وعلى المتصدر يمكن الفوز و3-1 يعني شيء لمصلحتنا، ونشكر الجمهور اللي حضر يعني المباراة وازرنا، والحمد لله والشكر. متى سنشاهد محمد جفار ضمن صفوف المنتخب العراقي؟ والله اعتقد يمكن انتم تشوفون المستويات. هذا السؤال ما يتوجه يمكن لمحمد جفار، يتوجه للمدربين.